اوعدك ان شاء الله احقق كل امنياتك. الله يخليك لا توقف بطريقي بعد. لك حرقة قلبي. شو اسوي لك حتى تصدقين انا احبك واموت عليك؟ وين اروح من ناس اذوني، كم مرة جرحوني. خذ لك وحده من مستواك وتشبهك. اذا تتقرب لعائلتي ادفنك والله. هي ما لها ذنب، هذا قدرها. يعني كل هذا سويته على مود تختبرني؟ الانسان الوحيد اللي حسيت انه راح يفقدني هو انت، وما لقيتك. الماس مكسور على MBC العراق. رمضان يجمعنا.